مرحبا يا حلوين، شلونكم يا غاليين حبايب قلبي الغوالي؟ طبعا صار هواية ما طالت لكم، بس اشوفكم شغلات الطبخ. اليوم حبيت اطلع لكم اطلالة جديدة وحلوه، وحبيت اشوفكم ابداعات ام صهيب. انا مو بس مبدعة بالطبخ، اليوم حبيت اشوفكم خياطي. انا هم من بنات او شباب خياطة سابقا ولا زلت، بس لنفسي. سابقا كنت اخيط للناس، وهسه اخيط بس لنفسي ولبنتي. فاليوم حبيت اشوفكم هذا الخياط. سويت يعني فصال فستان كلش حلو وبسيط وبمترين ونص، وصار من اروع ما يكون. اذا حبيتوا تشوفون طريقه الخياط وحبيتوا تتعلمون، او مجرد انه تريدوا تتابعون، فراح تلاقوها على قناتي الثانية الحياة حلوة مع ام صهيب. قناتي الاولى هي خاصة بس للطبخ، مطبخ ام صهيب، اما قناتي الثانية الحياة حلوة مع ام صهيب فاللي دائما اشارككم بيها بيومياتي. حبيت انسق ويا هذا اللون shoes بنفس اللون اخذت، وخليت وياه حزام اللون الاخضر، وخليت وياه الشيله باللون الاخضر، وايضا.